Everybody sing that shit. Yeah. هذا كافي على أنه أنا بريء من الإسلام والإسلام بريء مني، لا علاقة لي به ولا علاقة له بي. فإلا كتشوفوا على أنني أسأت إليكم فاعلموا أنكم أنتم أسأتم إلي أكثر، لأنه واحد يقول لكم الدين المرتد ولا اللي بدل الدين ديالو قتلوه، فهذه قمة الإساءة. كتحرموا الإنسان من الحق في الاعتقاد والحرية في الحياة والحق في الحياة، حرمتوه بزاف من الحوايج. والآن ستتم عملية الحرق. اقترب. إلى أسأت الدين ديالكم أنا بهذه الطريقة فأنتم أسأتم إلي بطريقة أو أخرى. على الأقل أنني عبرت على الإلحاد ديالي بهذه الطريقة، فأنتم الملحدين كتوعدوهم بالقتل، كتوعدوهم بزاف ديال الحوايج، يعني قمة في الإساءة. الإنسان كتحرموه من الحرية، من الحق في المعتقد، في أي شيء. وهذا غادي يصير بشكل علني وباش يبان ويكون واضح. إلى أسأت الدين وأسأت مقدسات الدين الإسلامي، فإن الدين الإسلامي يسيء إلى حريتي ويسيء الحق في العيش وفي الحياة. وهذا الفيديو باش نختصر جميع الطرقات غادي نرميه في صفحات الوزارات، وزارة العدل، وزارة الحريات، وفي عدة أشياء أخرى. انتهينا، شكرا.